هسه حدا يكون فوق. خليك على أرض عالية عشان معي 10 هسه صاروا، هذا ياخذهم. بدناش نروح لغاد، اسمع اطلع على اليمين. ايوه في حدا شايف؟ بتشوف حدا بضرب فيه يعني، مش شايف حدا. وين الحرفوش؟ خلاص خلاص ركز ركز. في stairs فوق. في معي 10 bandages بكفي يعني لما نطلع. بنزل واحد واحد، كان ينزل اثنين اثنين. انتبه احنا راح نكون ورا. في حدنا حفرة على اليمين، تروح تاخذ منها شيء ولا اركض؟ في نزل هون مش تتعب. منيح، ال zone الثاني قريب. تعال عند الشجرة بس نعبي. معك bandages ولا بدك؟ أوب. يعني بساوي درج، بساوي درج south west، south west بالضبط. فوق، هي طالع فوق. دمر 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 درج، دمر درج. وقعوا وقعوا ماتوا. روح روح نشوف كمان. بساوي. معي مشان حدا. هاي عشان، هاي عشان استنى. هاي كان واحد بشوف. خلص راح. لا لسه لا. والله عايزين وين تخلص دستي. اسمع حمودي، تعال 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 عندي، تعال تعال. انا ما انتبهتش. خد استنى شوي. خد. شو معي 1000، انا 999. عشان هيك كنت تعال نسوي sky base احنا وخلاص. وخلاص روح، مش حاجة نسوي loot. لا نضلنا على الطرف، الطرف من هنا. تعال نروح على اليمين. زين. في launch pad هون. Potion جاي. في drop، انت يجي عليها هون. يا بشق مش شايفها. يا راح عليك. تعال. خذوا استعمل، خذوا خذوا. استنى استنى شوي بس استعمل هذا. صواريخ، صواريخ شوي. استنى، خذ. استنى، 4، خذ. افتح باب واقلع. حلو حلو. على حياة دغري انا عندي جاهز، فيش والله. بس تبلش تروح هسه روح. بلش انت تبلش تمشي. بعد 10 8 يعني بعد. تعال نبلش نبني. هذا البيت احنا سويناه اللي على الشمال. بس بس. لا دي خلي معاه bandages، مش راح ينفعوني. تعال لك محل نبني يا طيب. معي 5. انا يا طلع. يا zone، zone حدنا، zone قريب كتير، لازم نفوت احنا جوا ونبلش نطلع. تعال نبني يا حمودي، وليش صار يجينا sniper بالغلط؟ تعال نبلش نبني. هاي يا قبالنا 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 north west. ارجع ارجع ارجع. بلش اطخ. ليش يجي من ورانا؟ north west كان ينزل شجر. انت هني عندك عندك. في structure عندك بال north east بالضبط، north east. خلينا خلينا نخصقوا بعضنا. Storm storm storm. تعال نبلش نبني احنا. انت فتح الباب هو بالبيت. بعد هو واحد، بعد واحد. انا جاهز معي. هات السكين. انزل له، انزل له. وين هو؟ هاي هيك، هاي لقطة النجاح. هاي الحبايب.